إذن ألف مبروك للفرق المتوجة بالبطولة الأفريقية الثانية والثلاثين للكرة الطائرة. مشاهدينا الكرام، بجانب الآن رئيس الاتحاد الأفريقي لكرة الطائرة الدكتور عمرو علواني. نجحت ليبيا تنظيميا، نجحت البطولة تحكيميا، ونجحت ليبيا أيضا أمنيا من أجل تأمين هذه البطولة. ماذا بعد؟ هو أنا أولا لما أهديت البطولة لليبيا أنا عن اقتناعي أن ليبيا قادرة على التنظيم، وأن ليبيا أمنيا تستطيع تنظم هذه البطولة الإفريقية وهي أكبر بطولة. وأعتقد ليبيا من الناحية التنظيمية والبنية الأساسية فيها جميع الإمكانيات. هنيئا للشعب الليبي، هنيئا لوزير الرياضة، هنيئا لرئيس اللجنة الأولمبية، ومبروك طبعا للمركز الثالث للفريق الأهلي طرابلس، لأن ده إنجاز غير عادي. لو نتحدث دكتور عمرو عن المستوى الفني الذي شهدته هذه البطولة، يعني في غياب ربما بعض الفرق سواء العربية، نذكر مثلا الأهلي المصري أو الزمالك، كيف كان المستوى الفني الآن؟ لا، المستوى الفني عالي، لأن البطولة الإفريقية زي ما شفت في فريق من موزمبيق، في فريق من كاميرون، جميع الدول الإفريقية بتمثل هنا. أعتقد المستوى عالي جدا. طبعا وجود الأندية بتاع المصرية كانت هتطغي نوع من الجو والحماس وجمهور أكتر، لكن كل واحد له ظروفه، وأعتقد البطولة عالية المستوى. شكرا لك دكتور، توفيق. سلام عليكم. أيضا بجانب مشاهدينا الكرام السفير التونسي داخل دولة ليبيا، سعادة السفير، ألف مبروك لتونس. نهائي كان تونسي، فرق تونسية شرفت تونس وشرفت أيضا الكرة الطائرة العربية. كيف ترون ربما نجاح ليبيا في تنظيم هذه البطولة رغم كل المشككين أمنيا على هذه البلد؟ أشكر ليبيا حكومة وشعبا، أشكر وزير الشباب والرياضة، أشكر النادي الأهلي. التنظيم كان جيد جدا، ممتاز. حفل الافتتاح كان رائع جدا رغم اللي فترة تنظيمه كانت قصيرة جدا. أبدع الشباب الليبي رغم فترة الثورة وطولها، فالفرق الليبية أثبتت مستويات متاع لعب ممتازة وأظهرت ندية كبيرة. إن شاء الله تنبئ بمستقبل زاهر. وبارك لليبيا مجددا بشعب ليبيا، وبارك لتونس صاحبة هذا اللقب، وبارك النادي الصفاقسي، وبارك للترجي بفريقه الشاب الواعد. بارك الله فيك. ونحن نستمع الآن إلى النشيد التونسي في قاعة طرابلس. شكرا لك سعادة السفير. أيضا مشاهدينا الكرام، بجانب رئيس مجلس إدارة النادي الأهلي بطرابلس الأستاذ ساسي أبو عون. سيد ساسي، لنستمع للنشيد ثم لنا عودة مع هذا اللقاء. دقائق لسماع النشيد الوطني. مشاهدينا الكرام، بعد سماع نشيد الوطني الليبي يا بلادي،